الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب احتفل بزفاف ابنته تيفاني لرجل أعمال من أصول لبنانية مايكل بولس في حفل حضره جميع أفراد العائلة في مارالاغو بولاية فلوريدا. وقد زفت تيفاني 29 عاما للعريس بولس 25 عاما ينحدر من عائلة لبنانية ثرية، حيث كان قد تقدم لخطبة تيفاني أثناء وجود ترامب في البيت الأبيض قبل نحو عامين، وأهداها خاتما للزفاف قيمته 1.2 مليون دولار وفق مجلة بيبول. هذا وقد أقيم حفل الزفاف في منتجع مارالاغو الخاص بعائلة ترامب، وارتدت تيفاني فستان زفاف أبيض من تصميم إلي صعب ليكون قريب من تراث عائلة بولس كما أوضحت والدتها، وعبرت أيضا عن سعادتها الكبيرة لأن إلي صعب يخلق السحر بحسب ما قالت. كما وقد تم تصميم قالب جاتو الحفل بشكل مميز ويبلغ ارتفاعها 7 أقدام، وتم دعوة أقارب وأصدقاء تيفاني منذ الطفولة قوى صفات العروس. وبحسب الصور المنتشرة للحفل بدا المكان خاليا، حيث تم تزيينه بعدد كبير من الزهور الملونة. ولفت موقع بيبول إلى أن دونالد ترامب كان في حالة مزاجية سيئة بعد نتائج الانتخابات النصفية رغم الابتسامة المصطنعة في الحفل، ولكن مابلز أكدت أن ذلك لم يمنعه من دعم ابنته في هذا اليوم ومرافقتها في الممر ومشاركتها رقصة الأب وابنته. When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway.